بارك الله يجزاك بخير. حقيقة أن كنا في صيفية جميلة ورائعة في الجنوب الجميل، الجنوب الأخضر الرائع بجوه الجميل. والله يا جماعة أني أجلس في بيتي في أبها على السطوح حتى أستمتع بالجو، ففي أوقات كثيرة أضطر أني أخذ غطى حتى أتغطى يعني من البرودة، يعلم الله. الحمد لله. أي والله سعودي أنا فخري، وداري لا تسأل عنها، بلادي قبلة الدنيا، فيا رب السماء صنها، ويكفي أهلها شرفا بأن المصطفى منها. الله. وصيفي في بلاد الغيم حيث الملتقى أبهى، جمال صاغه الرحمن لا أحلى ولا أبهى، وسحر لم نجد أبدا لسر جماله كنها، هنا أو هناك أرض الجمال البكر من كل الدنا أشهى، وفيها صيفنا طهر فلا خمر ولا ملهى ولا هم ولا قلق، بها أيامنا أزهى، سعودي وهذه الأرض أدفع مهجتي عنها، سيبقى صيفنا أبهى ويبقى الملتقى أبهى. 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 الله.